السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مبروك عواشركم ورمضان مبارك كريم على الجميع. نتمنى لكم ان شاء الله يدخل عليكم الصحة والسلامة باش ما تنسوا يا ربي. وكما شفتوا هذه الوقيته ديال الفطور، يلاه كنحط الطبيله، داكشي اللي وجدت كنحطو فوق الطبلة. شي حويجات وجدناهم في الدار وشي حويجات جبناهم برا، وضروري من داك زليفه الحريره وداك البرير الداتاي obligé بحالنا بحال الناس. المهم ضروري من المائدة تكون متنوعه، ضروري البرير الداتاي، ضروري الحريره، المسمنات، العواصر. المهم كل مرة كنوعو، كنديرو حاجة، مرة نجيبو من برا، مرة كنديرهم في الدار. المهم درت انا هادو شكل على شكل بريوات، وحتى من بعد ان شاء الله نوريكم الطريقة ديالو. المهم هذا هي طاولة الافطار ديالنا. مرحبا بكم عندنا، اجيو تفطروا معنا. المهم انا غادي نفطر مع الدراري حيت بغاو يخرجوا اليوم la foire، وتا عندي شي غرض في المدينه، بغيت ناخذ شي حويجات للصالون، وقلت علاش لا اللي ما نشاركش معكم المائدة ديالي ونشارك معكم الخريجه ديالي. اهلا وسهلا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا فيديو جديد، وعواشركم مبروكه ورمضان مبارك على الجميع. شحال هادي ما درت لكم شي فيديو، راكم عارفين الظروف وصافي والخدمة والصالون، واليوم قررنا نصور لكم واحد ال vlog، نشاركوا معكم ان شاء الله مائدة الافطار، وغادي نخرجوا واحد الخريجه خفيفة حيت كاين واحد la foire وبغاو الدراري يمشيو يفوجوا. قلت لهم علاش لا، نديكم وتشوفوا حتى نتوما وتخرجوا شي شوية، حيت شحال هادي ما خرجتش الصراحة. كما شفتوا déjà وريتكم راه درت شوية ديال التجارة في المحل بالنسبة للمكياج وداك الشيء. ها نتوما خديت شوية ديال المكياج، وان شاء الله مازال غادي نوسع التجارة ديالي. هذه هي كبداية، والبداية هي اللي صعيبة. المهم البنات كما شفتوا هذه السلعة دابا راني حطيتها هنايا في الفيترينا. كما شفتوا كل حاجة حطيتها في بلاصتها. les crèmes هنا حطيتهم، les crèmes ديال ال fraise، crème ديال l'avocat، les vaselines، les sérums اللي وريتكم. كما شفتوا صبايغ دافينشي واعرة، وهذا ال blush هذا اللي ولا دابا كيديروا البنات. جبت هاد les poudres هادو، poudre libre، عندها شكل غزيول وصغيور. وخديت هاد les pinceaux هادو، هما على شكل coquillage. خديت مجموعة صغيرة. وخديت هاد les poudres تا هما ماشي libres، هادو عاديين. هذا le gel ديال الحجبان اللي كيفيكسي الحجبان، وهذا ال concealer مع ال primer ديالو. كدير ترطيب هو الاول، عاد كديروا فيه اللوينات كما شفتوا على كل اللون على حسب البشرة. les fonds de teint جبت لكم فاتمي، شي حاجة زوينة. وبالنسبة لهذا fard à joues كما شفتوا la marque زوينة bébé. كما شفتوا هنايا les gloss هادو مفتوحين بزاف بالنسبة للعيالات اللي ما تيبغوش يبان لهم العكر، وهادو جبتو للناس اللي كيبغيو اللون يبان لهم في les lèvres ديالهم. كما شفتوا هنا جبت الايلاينر، الماسكارات، جبت هاد الضفيرات هادو اللي فيهم زويويقه بحال permanente، زوينين على حسب الطلب اللي كيبغيو الناس، حسب رغبة الناس. وهنايا جبت لكم les shampoings ديال ضد الشيب، الشيب ما كيبقاش يبان. وهنايا بالنسبة لكم الاقلام القهويين الحجبان واقلام الكحلين العينين. وهنايا les éponges كما شفتوا ديال ال fond de teint. هنا الشفيرات اللي عامرين شوية. وهنايا هادو les paquets اللي قلت لكم فيهم كاع اللوان mixte. هذا جبت mixte باش بنادم الا بغى ياخذ الباكيه كلها ويخلط، يكون كيلصق ويخلط. وهنايا خلاص تباعوا les crèmes ديال الوجه، بقاو غير واحد. وهنا les vaselines، les sérums كما شفتوا، وهاد الكريمات ديال اليدين عاوتاني بالنكهه ديال الحامض. وجبت صبيغات للشعر ما كثرتش منهم حيت مازال ما عرفتش كي دايرة، تنجربهم ونزيد منهم ان شاء الله. وجبت l'appareil ديال la cire اللي بغاها. بالنسبة لهاد la gamme هادي bio. فيها le gel، فيها gommage، فيها مرطب، وفيها blush. اللي بغى شي حاجة مرحبا، هادي bio. وبالنسبة لهاد les cônes هادو، حاولت نجيب teinté و invisible. كبداية جبت l'Anthelios وجبت لكم sunscreen. المهم هادو هما، جبت واحد teinté، واحد invisible، وجبت les séchoirs. المهم هادي السلعه. المهم كما شفتوا، دابا غادي ان شاء الله غادي نبقى كل مرة نجيب لكم شي حاجة جديدة ونبارطاجيها معكم. خليكم على بال، ومرة مرة ديروا like واشتراك وتهلاو لي فراسكم. المهم انا غادي نخرجوا دابا ان شاء الله وغنضربوا دويره جهة la foire وغادي نرجعوا ان شاء الله. السلام عليكم بنات، مبروك عواشركم. مهم اليوم فطر، كنا خارجين، راكم عارفين الخرجه ديال مولا فطور كتكون واعرة والاجواء. المهم انا غندور لكم تشوفوا الاجواء كيف دايرة. عجبني الاجواء ديال مولا الفطور، ياك ماما؟ يلا دابا حنا خارجين وغادي نوريكم داكشي اللي غنمشيو. في اخباركم البنات، حلو واحد la foire واعرة غادي نمشيو دابا ليها وغادي نصورها معكم. يلا. هذا ثاني يوم في رمضان و3 مارس. المهم هذا فيديو مورا الفطور، خرجنا مورا الفطور. صراحة راه شاركنا معكم الفطور ديالنا، راه صورنا عليكم. المهم دابا حنايا خرجنا حيت حلو واحد la foire وحنا بغينا نمشيو لها. المهم اجيو معنا، غادي نمشيو la foire. يلا. طوموبيلات ولعبة طوموبيلات يا رمضان، رمضان لعبة طوموبيلات ولعبة طوموبيلات يا رحمن. رمضان هي بدات كتجهز، بدات كتجهز. الله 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 الله. واو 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 وقفرة، انا اللي مجرباها، مجرباها. صوري صوري ما واخوان، هاني هاني هاني، خليوني نركز يا اخوان. ولا سكرين بيري بيبي. زياد و la vidéo ديالنا تسالى هنا وسالت الخريجه، لعبوا الوليدات وفرحوا كيما شفتوهم ناشطين ما عجبهم الحال. وهنا تسالى la vidéo ديالنا، نتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم والاستحسان ديالكم. والى عجبكم la vidéo ما تبخلوش عليا ب like وتعليق، وتهلاو لي فراسكم، والى اللقاء الى فيديو جديد، وعواشركم مبروكه ورمضان مبارك للجميع. الى اللقاء.